أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن قال يا بني
إن ربك عليم حكيم إن ربك عليم حكيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي
فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله